هذه مقابله يعني غادي نبقاو نذكروها ديما، مقابله اللي كانت هي المفتاح الاول باش ان شاء الله نحاولوا نديروا مقابله اخرى وناخذوا 6 ديال النقاط اللي مهمه، 3 نقاط اللي كانت 3 نقاط ذهبية. حاولنا نعطيو 100% ونديروا اللي علينا ونساو المقابلة الاولى اللي كانت كما كنقولوا لكل جواد كبوه. حاولنا نساوها وفكرنا في la Corée ونسينا la Colombie، donc دابا الوقت باش نفكروا في la Colombie. والحمد لله حاولنا على انه يكون العيد عيدين، 3 points اللي نستحقوها، والعيد ديال عيد العرش اللي كنبغيو نهديوه للرياضي الاول صاحب الجلاله الملك محمد السادس، ولكافه الشعب المغربي والعائلة ديالنا، الجامعة الملكية اللي الحمد لله هي ساهره على الراحة ديالنا وكتعطينا كل شيء، donc حتى حنا خصنا نعطيو كل شيء. وشكرا لكاع الناس اللي كانوا مساندينا حتى الاخر رمق، والجاليه اللي مقيمة باستراليا. حنا من بعد المقابلة اللي دوزنا ضد المانيا كانت مباراة اللي قوية بزاف، استفدنا من الاخطاء اللي درنا، وحنا الحمد لله قدرنا في هذه المقابلة نداركوا الاخطاء. بنا بواحد الطريقة اللي حسن من الماتش الاول، الحمد لله تمكنا نفوزوا. هذا الفوز كان هديه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس بمناسبة عيد العرش. هذا النهار هذا مبارك جات مع الفوز ديالنا، فاحنا محظوظات، وان شاء الله غنكونوا بنفس العزيمة بنفس الرغبة في الفوز في المقابلة الجاية ان شاء الله. تسناونا الجماهير المغربية، تسناونا في الماتش ديال كولومبيا والدعوات ديالكم. الحمد لله حنا فرحانين، اول مشاركة لينا، اول فوز لينا، donc حنا فرحانين بزاف. كنبغيو نشكروا الجماهير اللي صراحة ساندتنا وبقات داعمنا رغم الخسارة الاولى القاسية ضد المنتخب الالماني. الحمد لله بقينا متفائلين، بقينا مركزين على les matchs اللي جايين. الحمد لله ربحنا. كنبغيو نهديو هذا الفوز هذا لصاحب الجلاله. اليوم عيد العرش، حنا عندنا جوج فرحات، عيد العرش وهذا الفوز هذا اللي ثمين علينا وثمين عند المغاربة كاملين. وشكرا لجميع المغاربة اللي شجعونا والعائلات ديالنا اللي مساكن مستريسين من البداية ديال هذا المونديال. الحمد لله قدرنا نفرحوا المغاربة، ومازال لنا ماتش الثاني ان شاء الله اللي غادي نركزوا عليه باش ان شاء الله ناخذوا بطاقة تاهل للدور الثاني ان شاء الله باذن الله تعالى. Amazing result, you know. I think we deserved it. I'm just so happy for all the girls. I'm so happy for the team, but especially Ibtissam. She deserves it. She was amazing today, and yeah, I'm just so happy. We've made history again, and we'll celebrate it today, but we need to go again and hopefully beat Colombia and get out of the group. اول حاجة كنبغي نهدي هذا الفوز هذا لصاحب الجلاله بمناسبة عيد العرش المجيد. هذه هي اقل حاجة نقدر نهديوها له في هذه المناسبة الكبيرة. الحمد لله قدرنا نتجاوزوا الماتش اللي فات، ما قدرناش نربحوا هذا الماتش هذا، ان شاء الله ربحنا اللي كيخول لينا ان ندخلوا سكة الانتصارات، وان شاء الله اللي يخول لينا ندوزوا للدور الثاني، ولما لا نفرحوا الجماهير المغربية اللي تجي تساندنا من المغرب ولا كذلك من استراليا. هاد الشيء اللي كنحس به صراحة ما نقدرش نوصفه لكم. كما كتعرفوا حنا جينا هنايا باش نشرفوا كرة القدم العربية ونشرفوا كرة القدم النسوية. حنا ما جيناش هنا غير باش نلعبوا ونرجعوا، لا، جينا باش نتأهلوا ان شاء الله، ومازال لينا الماتش ديال كولومبيا اللي غادي نخدموا عليه باش نديروا فيه نتيجة إيجابية باش ندوزوا للدور الثاني. الحمد لله هذا الفوز هذا كنهديه جميع المغاربة، كنهديه لسيدنا الله ينصرو الله يخليه لينا.